نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي بقى الفيديو بتاعنا. بعمل ايه؟ بخلص اي بواقي اكل كده كانت في الحلل. دي حله كنت سالقه فيها ودي حله كنت طابخه فيها. بصوا اي حاجه كده بقى بجيب الليفه الاستانلس كده، بس ما بدوس قوي عشان ما اقعدش اعمل تجريحات في الحله. باخد كده ده بقى سر من اسراري اللي افتكرت جدتي زمان لما كانت بتبقى عندها الفرن كده الطين، وكانت بتاخد الرماد بتاع فاكرين بتاع الفرن ده زمان، بتاخده كده وبتاخد منه الناعم منه وبتغسل بيه المواعين الالومنيوم. انا بقى جات لي فكره ديت منها، يعني افتكرتها لما كانت بتعمل كده. انا جبت مزيلات دهون وعملت شيب كركدي، وشيب كان بيبقى فيه ده في شويه اصفرار كده بيحصلوا مع الوقت في الستانلس ستيل، خصوصا لما تكوني مثلا مستعجله ومعليه النار ولا حاجه، او حاجه فارت منك كده من بره بتروح تعمل ايه زي شويه حروق كده عليه. فانا افتكرتها بقى وعملت بقى شويه فحم كده، دقيتهم وطحنتهم في المطحنه. وبعدين ما بيخليكيش الحلل بتبقى فيها شويه تجيير كده، ساعات الحلل بتغسليها، كنت بغسلها وابقى غسلاها وحطاها كده وسايباها تصفي، واجي ابص الاقيها تاني يوم ايه فيها كده زي تجييره كده مجيره شويه. دي من ساعه ما استخدمت الفحم ومبقتش اشوف الحكايه دي، بقيت اغليها بكربونات واحط ملح ليمون، والحاجات دي برضو ايه بتبقى ايه عايزه كل شويه. بصوا هنا حته اصفراره اهي صغيره، بتبقى مثلا حصلت كده من على النار، حاجه نقطت ولا حاجه. بصوا الفحم ما بيخليهاش، ده غير ان بيلمعها لك تلميعه ممتازه. شويه الفحم دول، عايزه اقول لكم الفحم اللي انا مستخدماه فحم كده انا كنت شاويه بيه، وبعد كده بدقهم شويه انعمهم كده عشان ما يبوظوليش المطحنه بتاعه الفلفل والكمون كده، وراح طحنهم. وكمان بينضف لك المطحنه كده، بيخليها ايه اي حاجه فيها كده بتخلصي منها. وبروح حطاهم بقى ببطرمان زي كده، ومش كل مره بغسل بفحم يعني، لما بحس ان في حاجه، وعشان اوريكم الروتين يعني، وفين وفين لما بغسل بالفحم، مش كل مره، لان انا محافظه عليه وبهدي النار عليه وبشتغل بيه. بص الحله دي كنت عامله فيها ايه بالصلصه كده ده ما فيهاش اي حاجه، هي نظيفه. بس بقى ايه اي حاجه فيها ممكن تخلصي منها ازاي؟ لو في الحرف كده بتاع بره، بص اي حرف كده في القاعده من تحت بيبقى هنا في الحته دي كده، ممكن ايه مع الوقت تلاقي مع الشغل تلاقي فيه هنا خط اسود كده. انا باخد بقى شويه فحم كده صغيرين كل فتره كده بعمل الحكايه دي. وصابون خام، صابون خام ما تحطيش لما كل هتحطي على الفحم كده، حطي صابون خام، بيسهل معاك ويمشي بسرعه، وبيخليه بيلمع جدا جدا، ما فيش اي تغيير، ما فيهوش اي حاجه. حاجه كده ممتازه ممتازه ممتازه، مش عايزه اقول لك يعني شويه الفحم دول ريحوني من مزيلات الدهون اللي كانت بتخليني مش قادره. ده بصراحه ممتاز، فكره افتكرتها، واشوفكم في فيديو جديد. باي.